راجلك راه مجوج المرة الثانية. السيد ما فهمتش، بداو كيطيحوا عليا واحد الافكار اللي بزاف. والسيد كيفاش خلاني نعيش في الرباط وكنت عايشه معاهم في الدار عند مو وهو ما قال حتى شي حاجه؟ كيفاش؟ وكنبقى ندورها في راسي بزاف. مجوج المرة الثانيه؟ لا، ما يمكنش يقدر يديرها، يقدر يكون صاحب واما مجوج لا. كيف عرفتي؟ البارح بغيت نحماق، انا البارح بغيت نتسطى وعيطت ليه في الليل وقال لي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. المهم البنات، انا طالع ليا الدم، ما عرفتش، ما نعستش البارح، بقيت غير كنفكر، كنقول واش بصح ولا ماشي بصح، واش كتفلى عليا ولا ما كتفلاش عليا. ولكن دابا هذه مده ديال عامين وهي كتصيفط ليا مرة مرة وكتقول لي سميه انا كنحضرك وكنقول لك الصراحه، ولكن انا ما عرفتش واش كتكذب عليا. والله عرفتي البارح ما نعست، ما شفتو، ما حتى شي حاجه. كنقول صافي ننسى، صافي ما كاين حتى شي حاجه. ولكن البارح كنتفاجئ بواحد الاتصال عاوتاني، يعني كتحلف ليا وكتقول لي سميه ردي بالك، والله حتى بغيت لك الخير، وكتقول لي عندي الدلائل. واش كتفلى عليا ولا ما عرفتش؟ وفعلا انا ملي كنتصل براجلي بعض المرات ما كيجاوبنيش كاع، مبقاش هو كيتصل بيا كما كان شحال هادي، كيقول لي الضغوطات ديال الخدمه. ولكن ملي كنتصل بيه انايا كيجاوبنيش حتى كدوز واحد ساعتين ولا 3 ساعات هو كيتصل بيا. كنجاوبو كنقول ليه علاش؟ كيقول لي اما ما سمعتش التليفون، اما كنت في الخدمه، اما كنت مشغول، اما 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 اما. ولكن هاد السيدة هادي كتاكد ليا وكتقول لي سميه راجلك راه مجوج المرة الثانية. كنقول انا ما يمكنش راجلي يتزوج المرة الثانيه، ما يعني ما كنشوف حتى شي حاجة يعني فيه بانه مجوج المرة الثانيه. كيفاش؟ دخلت لي واحد الشكوك اللي بزاف بزاف، دخلت لي شك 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 اللي هاد الليل كامل وانا كنفكر وكنقول واش بصح ولا ماشي بصح. اقسم بالله ما نعستش كاع، بديت كنفكر كنفكر. تشوفوا هاد الحموريه تقول انا دايرة fard à joues، ولا هاد الحموريه راه طالعه ليا بقوة stress، قوة التخمام، قوة الاخر. شوفوا وجهي كي ولا، شوف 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 شو عندي برقعه هنا حمراء وهنا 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 وهنا، قوة التفكير. واش كنقول واش بصح ماشي بصح؟ واش هاد السيد كيتفلى عليا؟ واش هاد السيد ما فهمتش، بداو كيطيحوا عليا واحد الافكار اللي بزاف. والسيد كيفاش خلاني نعيش في الرباط وكنت عايشه معاهم في الدار عند مو وهو ما قال حتى شي حاجه؟ كيفاش؟ وكنبقى ندورها في راسي بزاف. مجوج المرة الثانية؟ لا، ما يمكنش يقدر يديرها، يقدر يكون صاحب واما مجوج لا. كيف عرفتي؟ البارح بغيت نحماق، انا البارح بغيت نتسطى وعيطت ليه في الليل وقال لي انا ناعس. صاويله سميرة فيقتيني لاباس كما البنات؟ صافي قلت انا بلا باش طاجين مع نفسي، قلت لي لا لا بغيت نسول فيك وصافي وقطعت. وبديت كنخمم. تجاوبوني البنات وقولوا لي، وحده اللي كانت شي وحده اللي عاشت يعني الخيانة ديال راجلها، كيفاش كيكونوا، يعني كيفاش التصرفات ديال راجلها كيكونوا كيفاش؟ خليوها لي في الكومونتيرات الله يسهل عليكم. انا عارفه غيشوف هذا الفيديو هذا وغيتصدم، ولكن انا ما يمكنش لي انا واحد السيدة لمدة ديال عامين وهي كتحضرني وكتقول لي سميه راجلك مجهول، يمكن هاد السيدة مجهولة ما بغات تعطيني الاسم ديالها، ما بغات حتى شي حاجه. كل مرة كتصيفط ليا بنمره وكل مرة كتصل بيا بنمره وكنجاوبها، وشحال من مرة بلوكيتها وكتخرج ليا بنوامر اخرين كتقول لي سميه انت عزيزه عليا وانا بغيت ننصحك، راجلك كيخونك. اواه راجلك كيخونك، كيفاش؟ وخلاتني هاد الايامات نشك بزاف. ملي اتصلت بيا البارح وقالت لي شنو، خلاتني نشك وخلاتني شنو نقول لكم، بديت كنشوف شي حوايج كنقول عندها الصح، عرفتي؟ كنقول لا فراسكم واحد الحاجه. اقسم بالله البارح الليل كامل وانا كندور من بيت لبيت، من الصاله للسيجور، كنقول لا ما يمكنش، كيفاش؟ حيت ما نكذبش عليكم، ملي قالتها ليا بديت كنحط قدامي شي تصرفات ولا كيديروهم معايا، يعني ماشي هما هادوك، يعني راجلي كيخوني، هادشي اللي كاين. حيت فعلا الا تثبت هذا الشيء هذا وما كانش هذا الشيء هذا كيكذب عليا، طبعا الحال غادي نتاخذ بزاف ديال الاجراءات اللي صافي اللي غادي نسالي مع داك السيد، غنسالي معاه صفة نهائيه. اي مراة ما كتبغيش تقبل الخيانة ديال راجلها، ولكن هاد السيدة اللي كانت كتفلى عليا مده ديال عامين وهي كتبقى تقول لي هاد الشيء اللي كله كذوب، غنتبعها قانونيا، يعني غادي ندير المسطره القانونية ديالي وعندي كل شيء تسجيلات، كل شيء بانها كتصوني عليا وشنو، حيت خصني نحط النقط على الحروف. بغيت نعرف واش راجلي بصح. كيخوني ولا هي كتكذب عليا. غادي نحطهم بجوج في امر الواقع. انا غنتصل به وغادي نقول ليه شنو كاين، حيت فاش كنت كتصل بيا وداك الشيء ما كنتش دايرة في ديك الهضرة ديالها بصفة نهائيه، ما كنتش اصلا مسوقه ليها. ودرت فيديو على هذا الشيء هذا. فاش درت فيديو عيط ليا قال لي مسحي داك الفيديو سميه. هذاك التعاليق اللي كيقولوا لك، حيت هي كانت كتصيفط لي في القناة ديالي كتقول لي سميه راجلك مجوج وهذا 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 وهذا. ما عرفت كيفاش جات نمرتي، بدات كتواصل معايا وحتى في انستغرام كتواصل معايا. يعني هاد السيدة عارفه شي حاجه. ملي درت داك الفيديو بحال البارح، ملي اتصلت بيا وبدات كتقول لي ب les détails كلشي، ملي اتصلت لي بيا البارح قلت علاش هذا قال لي مسحي الفيديو وكيقول لي مسحي الفيديو سميه، ما كاين حتى شي حاجه، راه ديك السيدة كتفلى عليك. وانا الفيديو قلت فيه زعما هاد السيدة راه كتفلى عليا، كتقول لي راجلك كيخونك، راجلك مجوج عليك. علاش هاد السيدة كتقول لي بحال هكا؟ فهمتوا؟ هو قال لي مسحي الفيديو. بعد بديت كنفكر كنقول علاش كيقول لي مسحي الفيديو وانا الفيديو راه ما ماسحاش. مرة مرة كيجبد لي داك الفيديو كيقول لي واش باغا توسخي لي السمعة ديالي وهذا وهذا وهذا. هادشي اللي كاين البنات، خاصني ضروري نعرف شنو كاين. الله يجازيكم بخير، اللي عاشت التجربة ديال الخيانة تقول لي كيفاش كيتبدل راجلها معاها. الله يسهل عليهم. انا نسهل عليكم. كنقول زعما علاش يخوني، زعما هو داير جوج بنيتات غزالين تبارك الله ما شاء الله، يعني كنشوف زعما علاقتنا مزيانه. ما فهمتش انايا الخيانة من جايه. ولكن كيقولوا واحد المثال، ماشي المثال، الناس كيقولوا شحال من راجل عنده ورده ورده في الدار غزاله كيخونها. الله اعلم. انا ما كنشوف راجلي ما فيهش الخيانه، خاصني ضروري نعرف شنو كاين. والله سمحوا لي بنات شاركت معكم هذا الشيء، حيت انا بقيت كنفكر وكنفكر باش ن partager معكم هذا الفيديو هذا، حيت انا بغيت نعرف ناس، بغيت صراحة راجلها اللي كيخونها تقول لي شنو هما التصرفات اللي كيتبدلوا، شنو التصرفات اللي كيدير معاها. الله يجزيكم بخير. المهم البنات هذا الشيء صعيب شاركتو معكم، صعيب بزاف حيت شاركتو معكم. صراحة ضغطت على راسي وقلت الله تنشا بقوة داك الحرقة اللي شعلت ليا في قلبي، قلت الله تنشارك معكم هذا الشيء هذا وباش تطمنوني في الفيديوهات وصافي في الكومونتيرات. المهم دابا غادي نمشي نتهلا في بناتي ونتهلا في راسي، غادي نحيد عليا هذا الشيء هذا هذا النهار، مابقاش نفكر فيه. تنقرا الكومونتيرات ديالكم. ها انتم يا البنات، شوفوا فرح ما تلقاو فيها اختي حتى شي صبانه وحتى شي قمله. نفضل اختي كنرجع لداك الزيت اختي. شوفوا شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوف شوف ما فيها لا قمل لا صيبان لا حتى. فرح كنتي كتشوفي فيها من البعيد وتشوفي الصيبان يا اختي في شعرها هنا، لا الصيبان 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 الصيبان، تشوفي الصيبان وتشوفي القمل والصيبان. الحمد لله ما بقاش فيها كاع البنات حتى شي صيبانه، ما فيها ولا قمله. شوفوا البنات، ولكن دابا غنعاود لها هذا الزيت هذا، ضروري غادي نعاود لها هذا الزيت باش نقطعوه في مرة واحده. الاستعمال الاول ديالو تبارك الله ما شاء الله يا اختي نقى لها شعرها من الصيبان من القمل. حمدت ربي وشكرته يا اختي. شوف شوف ما فيها حتى شي صيبانه وحتى شي قمله. ها شوفي، ها انت اختي، شوفي شوفي الفروه ديال الراس ديالها نقية. شوفي شوفي كنت كندير لها بحال هكا كنلقى الصيبان الصيبان مسطر في الزغبه ديال الراس، وكنلقى القمل زيد وراه فرح ما تزعزعش، وكنلقى القمل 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 القمل. ها انت شوفي. المهم انا غنعاود لها المرة الثانية صافي وغنتهنى يا اختي من داك القمل بصفة نهائيه. هو ما بقاش فيها ولكن غير غادي نعاودها المرة الثانية وصافي. صراحة تبارك الله ما شاء الله فرح ما بقاش فيها الصيبان والقمل. صراحة الفضل كيرجع لهذا الزيت الرائع. اول استعمال ديالو قسما بالله العظيم تلقيت عليه واحد النتيجة اللي زوينة بزاف. كنقلب على القمل والصيبان ما لقيتوش، ما لقيتوش. فرح كان القمل معشش ليا في راسها بحال اللي هي اللي كتصنع القمل وكتفرقوا على عباد الله. عرفتي يا اختي من الصيف وانا كنعاني، ما خليت لا دوايات ال pharmacien، ما خليت شحال واحد كيقول لي شنو ديري ليها، هذاك الشيء كامل درتو لها في شعرها والو ما عطاتنيش شي نتيجه. كنغسل ليها اليوم لا غد لي كنلقى القمل كينغل ليها في الشعر ديالها. شنو كنتي كديري فرح؟ قلت يا ماما قتلني القمل كتبقى تحك. ها ها ها. قلت كنقول ما خلانيش نعس القمل. كتقولي ماما ما خلانيش القمل نعس. دابا تبارك الله هو القمل ما بقاش. الصراحة احسن حاجة جربتها لبنتي هو هذا الزيت هذا. انا براسي القمل تعاديت به، براسي القمل تعاديت به. لا انا لا لينا عادتنا فرح كنحك هكا حتى كنلقى القمل في ضفاري، ما نكذبش عليكم، وكنزيد وكنطرطق. انا عندي فوبيا من القمل، انا عندي فوبيا من القمل ما نكذبش عليكم، فوبيا منه. كنت كنشوفو بزاف باش كنقرب الفرح وكنقتل ليها بزاف بزاف بزاف. شوفوا البنات. كنشد مثلا الفروه ديال الراس. ها انت اختي كديري في الفروه ديال الراس، كتبقاي ديري بحال هكا هكا. كذلك حتى الشعر شديه دهنية بحال هكا، باش كاينه شي صبانه تموت الباباعه، تموت شي قمله تموت. انا ما نكذبش عليكم الصراحة معزيجه هذا الزيت هذا، وما خليت ما جربت الفرح، وفرح القمل قتلها، وفرح كما قلت لكم بحال هي اللي كتصنع القمل وكتفرقوا على الناس. عرفتوا القمل من الصيف هو فيها، ما خليت ما جربت لها، اللي قال لي شي وصفه كنديرها والو. بحال اليوم غسلت ليها، لا غسلت ليها اختي كنشوف القمل ها كينغل كينغل، والقمل الصيبان، والواحد لا شافها غير من البعيد غيهرب، غيشوف الصيبان هكا مسطر ليها. هي كتقول لي ماما قتلني القمل، انا براسي تعاديت، بنتي لينا تعادات. انا القمل كنعيف منه ما كنقدرش نقرب، ولكن ماشي في الاستطاعة ديالي، كنحاول نجبد ونبقى نقتل، نجبد ونبقى نقتل. ملي كندوش ليها كنحيد العرارم، وفي الصباح لا غد ليه كيهيج ليها في الشعر ديالها. هي مسكينه كتقول لي قتلني يا ماما القمل، قتلني قتلني. ولكن نهار جربت اختي هاد الزيت، اجي قربي لهم قربي، وقسما بالله ما بقات فيها شي صبانه ولا شي قمله. شوفوا البنات، شوف شوف شوف، صبانه صبانه ما بقاتش فيها صبانه. انا كنصح الناس اللي عندهم وليدات وفيهم القمل والصيبان، القمل والصيبان، كنصحك بهذا الزيت هذا. نخلي لكم النمرة وتواصلوا معاها. غترحمي ليا الوالدين وغتشكريني. احسن حاجة تقدر تستعملي وليداتك وراسك حتى نتيا. هذا تا الامهات ولا كانوا فيهم القمل، حيت الوليدات كيعادي والقمل كيعادي يا اختي، كيعادي كيعادي كيعادي. هانتي شوفي دهني الزيت ومشطي، كيجي الشامبوان والزيت معاه، واحد الثمن جد مناسب البنات. والمشيطه ها هي كتجي مع هاد المشيطه هذه. ها هانتي. غندير حتى لبنتي الصغيرة، ديري انتي ووليداتك، كنصحكم بها اختي، احسن زيت واحسن شامبوان. نقصحك يا فرح، يعني نزيدك شوية، يعني عاني انت غندير لك. هلا زيدي لينا، زيدي جلسي جلسي جلسي. حتى هادي ما بقاش فيها القمل، اجي وريهم وريهم. حتى هادي ها شوف، حتى هادي ما بقى فيها لا قمل لا صيبان. شوف شو شعرها كينقي، شفتوا؟ نفضل كيرجع لهذا البنات، نفضل كيرجع لهذا. اول استعمال ديالو كيعطيك نتيجة واعرة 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 واعرة. اقسم بالله وربي شاهد عليا، فرح كانت كتنغل بالقمل، كانت كتنغل بالقمل. نتوما براسكم كتقولوا لي سميه راه بنتك كتحك، بنتك فيها القمل. القمل ما كنتش كنقد نقولها لكم، ولكن صافي. هذا يا فرح جاي هذاك النهار يدات الحنة والورد والو يا اختي، بحال اللي كنت كنكذب. لا شوفي القمل شنو كان كيدير لك؟ جلسي. كان كيدير ليا بزاف د الصيبان هنا. واش كنتي كديري نتيا؟ كنت كنحك. كيفاش كدير لي؟ كيفاش كنتي كديري؟ حتى في المدرسة كانت كتحك، في المدرسة تحك تحك تحك، دابا كان كيتخسر لها شعرها. دابا ودابا مزيان، دابا ما بقاش فيها، تفضل كيرجع لهاد الزيت هذا. دابا غادي ندير لهم الزيت ان شاء الله، غادي يبقى لهم واحد الساعة او ساعتين في الشعر ديالهم، وغادي نغسل لهم ان شاء الله هاد الشامبون، وغادي نمشيو عند امي ناكلو اختي كسكس اليوم راه الجمعة. كسكسه. شحال هادي مشينا عند امي. ماما هذا ديالك، هذا ديال الكبير. شوفي غنقول لكم الطريقة، كتبقاي ديري الزيت وكتبقاي تمشطي. فين هي ديك المشطه الاخرى، فين درتوها؟ عطيتها لك. وعباد الله فين هي؟ شوفي ديك تقول لي ها انت شوفي كتبقاي تمشطي بحال هكا، كتبقاي تهبطي الشعر بالمشطه الرقيقة غير شوية. ها شوفي هاكا، ها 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 شوفوا ها ها الجمل ما كاينش، كيهبط الجمل هنا، ها ما كاينش. شفتوا شفتوا؟ ها وري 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 ما ها ها شفتوا؟ هذا الاستعمال الثاني ديالو، الاستعمال الثاني ديالو. المهم البنات نمشيو. هذه. انا جيت تتغداي. كناكلش كسكسو باللحم. وباللحم دايرة بكري ولا غنمي؟ بكري، ولكن ما كناكلش. ويلي. تعجبني كسكسو بالدجاج. واخا هيا كلتهم. يا كتصور. عزيزه ما قطعك الدم تعطلنا. ايوا هاد الغدا لاله راه 5 هادي. واش شحال الساعة؟ والله الا 5 راهي 5. ضيحك. كلتو الزين يا اختي، والله حتى غزاله. هاي على الشعورات مسبسبه يا اختي. يلا سرقوا لها التليفون. شعر شوفي شحال طويل. سرقوا لك التليفون، قول لها سرقوا لك التليفون. سرقوا له. ما كاين فين تتابعوا راه مشيتي. لا لقيت راجع لك التليفون الاخر. شفار. إيه. سرقوا لنا ولد. دابا ولدك الخرج برا هز التليفون ما يطيروا عليها. القناة كلشي. فيه كلشي. في كلشي. ها لقيتها. فين لقيتيه؟ دايرة ليا شي سداد. خاصك تدبر. هذيك راه كلشي راه غادي يجبدوه. يلا نجمع حنا غنتغداو. حلي حلي امك كسكسو حلي. يلا وجيبي هذوك وجيبي الكراسة الا بغيت ناكل. وسيري ودغيا. نردوه الغدا. عرفتي شنو هاد الدراري ما بغاوش ياكلوا؟ راس خور دغيا راس خور. ما بغاوش ياكلوا شحال. عزيزه تبارك الله، الله يعطيها الصحة. يلا سير. طباخه مايره شي راه انا كنت غنمشي شوية للدار وصافي. والله العظيم ملي قلت لها أمينة. كسكسو قالت لي امي عزيزه قلت لها واش غنمشي ناكل. والله ما ذقته بالله. تحياتي امي عزيزه. دوقي دوقي كسكسو ردي الخبار. الله يعطيها الصحة. واخا الله، بسم الله. دخلي دخلي الوسط. والله ما ذقته. انت صدعي طبله باش ما ناكلش شنو دايرين. سمية حلات. ما بغاتش امينه وايمان ما بغاتش تاكلوا. قلت نص شوية. تسالي هي لا تاكل كسكسو. ها هي جات، ها هي جات. تسالي واجي. الليلة حلات حلات. امينه. وامي. لاباس. امينه عفاك. هذا قدمي. درت لهم واحد الدواء ديال القمل مرة وحده تقبط لا تحيد. اجي ولادك. واعر الله يعطيها الصحة زوين. نخرج العشية. شنو باغا ديري؟ والله سولي واش عند سميه كنت كنخرج بلا ما تكذب. كيف كتخرجي الصراحة؟ قنطت ماما والله يتقنط ولا يلا نخرجوا انا وياك. صافي يا اختي صافي اليوم. نص شوية. صاد اه. 11 صافي اليوم 31 فيات. دوزي. غدا غدا يدخل شهر 11. واليوم مع 12 غنحتفل بعيد ميلادي ان شاء الله. هاي هاي هاي. السمية لما وجدتيش ال cadeau خاصنا نقول اقسم ليها. بآية الرحمن ما كاينه لا خاوه لا حتى حاجة. cadeau انت عيد ميلادي دار في شهر 9 جبتي لي cadeau. عارفاش انا قلتي لي انا فكرتك انا بعدا ماما والله وما تعطيني ال cadeau ويكون مقمح. انا الصراحة لا، ما امينه بقاش عمري حتى شي cadeau ان شاء الله. الا ما تعذبيش راسك اولا ما تعذبيش راسك. ولا نقدر joyeux anniversaire اختي. صدقا. ايوا. ها شي دقه تعطيها تنعس. اقسم بآية الرحمن حتى اليوم غنوقف عليهم كي يلا واش تغدي؟ كي اسرائيل. انا ما عندي ما هي وبابا. والله لا كنا فرح بصحتك. درت لها واحد الدواء ديال القمل قبط لها. شميت ريحته من وراه حدا. زوين. ها شميت ريحته من حدا. وريحته كي دايرة. يحيد ريحته القمل راه زوينة زوين. بحال الازير بحال شي حاجة بحال هكا البنات. قال لك حيد القمل راه زوين. واعر عرفتي تقبط لها.